خوتي وخواتاتي جيت تشوفوا الليمون يا خوتي، ما نقول لكمش عليه على مزينات. شوفوا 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 الخيرات الليمون، شوف ما نقول لكمش الليمون حلو واعر ثاني، وليمون د العصير تحلفوا عليه، تحلفوا بنا تقولوا ليمون د العصير. ها انتم شوفوا شوفوا ما نقول لكمش عليه شي زين صافي طحا. فهمت اخوتي داكشي زين والله الا نقول لكمش عليه واعر واعر ال dessert واعرة. درت خرجت قلت راه نصور لا خوتي الليمون ونصور لهم ال dessert ونصور لهم الخضاري ونصور لهم داك كما دارت لكم داك المرة البدوية، غنصور لكم ثاني. تشوفوا البنان بحال كحزه ما تبانش كاع. ها انتم مول ال dessert اللي بغى يدخل يجي عنده حدا الجامع ديال محمد السادس. ها انتم الجامع محمد السادس مول ال dessert. شوفوا راه انسان تا هو تبارك الله عليه، يا اللي بغى يتقدى ال dessert مرحبا به. ها انتم خوتي وخواتاتي دخلوا مرحبا بكم، راه داكشي عنده زوين ما نقول لكمش عليه. ايوا انتم اصحاب اليوتيوب صحاب التيك توك كلشي دخل عنده. لا مولين سلا راكم عارفين الجامع ديال محمد السادس، حدا حي الفروقي، حي الفروقي. ايوا ما نقول لكمش خصكم اول مرة تتقدم منه، كانت كتمشي على سوق الصالحين واحد مون تويوتا عنده ال dessert، فيما بغيتو يكون معاكم يجي عندكم ويجيبو. شوفوا هنا ال dessert، ها انتم ها تويوتا، ها انتم اخوتي التويوتا جيت ال dessert عنده الليمون زوين داكشي زوين ما شاء الله عليه. والله الا ما نقول لكمش الليمون التفاح اللي بغيتو كاين، والليمون قلت لي ديال العصير وانا ندوق شريناه ودقنا انا ومحمد راكم عارفين، ولقيناه فن عسل عنده زوين يعني كيصاوب كيرخص ما نقول لكمش داكشي تبارك الله عليه. ما تنساوش اخوتي التشجيعات ديالكم. ايوا اللي بغى يجي مرحبا به يتقدى الليمون dessert اللي بغيتو، عنده التفاح عنده البنان عنده كاع عنده اللي بغيتو في ال dessert كاين جميع الانواع، ولكن الليمون شي حاجة واخا ال dessert ليمون. شوفوا التشد ديالي راه ما مقادش كاك وجيت درتها. انتم اخوتي شوفوا البنان خير طرف.